أهلا بكم أصدقائي وصديقاتي الأعزاء. في هذا الدرس سنتعلم رسم أولاف من فيلم فروزن. ولكن أولاً ادعمونا بالضغط على زر الاشتراك أو سبسكرايب. نبدأ برسم أنفه الذي على شكل جزرة بخط مائل إلى الأسفل، ثم نرجع بخط مائل آخر ونقوس الخط ونغلق شكل الجزرة. نرسم دائرة للعين الأول ودائرة أخرى في الجانب الآخر من الجزرة للعين الثاني، ودائرة صغيرة داخل كل عين، ونلون في داخله. والآن لفمه قوس كبيرة للجزء الأعلى وقوس صغيرة على الطرف لنبين أنه يبتسم. نرسم أسنانه بقوس ونحاول أن نوازي هذا الخط مع فمه ونغلق الشكل. نكمل الجزء الأسفل من فمه بمد قوس كبيرة من عند أسنانه ونكملها لعند القوس الصغيرة. لرسم الجانب الأيمن من وجهه نذهب إلى الجزء الأيمن من فمه ونمد خط مائل ثم خط أفقي لعنقه، ونكمل الجانب الأيسر من وجهه بخط مائل طويل ونقوس الخط إلى أسفل العين. وللجزء الأعلى من رأس أولاف نمد قوس لعند العين الثاني وقوس أخرى إلى أن نصل إلى الجزء الأعلى من فمه. والآن لحاجبه الأول نرسم خط متموج ونرجع مرة أخرى ونغلق الشكل. نكمل الحاجب الثاني بنفس الطريقة. ترمز الأغصان التي على رأسه إلى شعره. نرسم أقواس متعددة لهذه الأغصان. للجزء الأعلى من جسمه نرسم شكل شبه دائري ابتداء من عند عنقه ونغلق الشكل بنفس المكان تقريبا. الجزء السفلي من جسمه تقريبا بنفس مقياس الرأس في الطول. من أسفل الجزء الأعلى من جسمه نمد شكل شبه دائري. ولكل رجل نرسم شكل يشبه المربع. ولكل ذراع نرسم غصن طويل. وأغصان أخرى صغيرة ترمز إلى أصابع يده. وعلى جسمه نرسم أزرار بأشكال متموجة وقوس صغيرة في أسفل فمه لترمز إلى ذقنه، وخطوط قصيرة على الجزرة. وأخيراً لنلون صديقنا الظريف أولاف. هل تعلمون بأن أولاف هو الرجل الثلجي من فيلم ملكة الثلج أو فروزن؟ والفيلم عبارة عن رسوم متحركة حاسوبية مستوحاة عن القصة الخرافية ملكة الثلج للكاتب الدنماركي هانس كريستيان أندرسن. أتمنى أن تكونوا قد استمتعتم معنا في هذا الدرس. شاركونا رسوماتكم المستوحاة من دروسنا في صفحتنا على الفيسبوك.
تابعونا لمشاهدة المزيد من الدروس بالضغط على زر الاشتراك في منتصف الشاشة، وبإمكانكم مشاهدة الدروس الأخرى من خلال الضغط على الاقتراحات الظاهرة على الشاشة أيضاً. شكراً لمتابعتكم لنا، ونراكم في درسنا القادم. مع السلامة.